بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بسند متصل إلى الإمام البخاري أنه قال: باب لا يفرق بين الاثنين يوم الجمعة. قال: حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا ابن أبي ذئب عن سعيد بن المقبوري عن أبيه عن ابن وديعة عن سلمان الفارسي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة وتطهر بما استطاع من طهر ثم أدهن أو مس من طيب ثم راح فلم يفرق بين اثنين فصلى ما كتب له، ثم إذا خرج الإمام أنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. باب لا يقيم الرجل أخاه يوم الجمعة ويقعد في مكانه. قال: حدثنا محمد قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت نافعا يقول: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يقيم الرجل أخاه من مقعده ويجلس فيه. قلت لنافع: الجمعة؟ قال: جمعة غيرها. باب الأذان يوم الجمعة. قال: حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سائب بن يزيد قال: كان النداء يوم الجمعة أوله إذا جلس الإمام على المنبر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فلما كان عثمان رضي الله عنه وكثر الناس زاد النداء الثالث على زورا. باب المؤذن الواحد يوم الجمعة. قال: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي سلمة الماجشون عن الزهري عن السائب بن يزيد أن الذي زاد التأذين الثالث يوم الجمعة عثمان بن عفان رضي الله عنه حين كثر أهل المدينة، ولم يكن للنبي صلى الله عليه وسلم مؤذن غير واحد، وكان التأذين يوم الجمعة حين يجلس الإمام يعني على المنبر. باب يؤذن الإمام على المنبر إذا سمع النداء. قال: حدثنا ابن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو بكر بن عثمان بن سهل ابن حنيف عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف قال: سمعت معاوية بن أبي سفيان وهو جالس على المنبر أذن المؤذن قال: الله أكبر الله أكبر. قال معاوية: الله أكبر الله أكبر. قال: أشهد أن لا إله إلا الله. فقال معاوية: وأنا. فقال: أشهد أن محمدا رسول الله. فقال معاوية: وأنا. فلما أنقضى تأذينا قال: يا أيها الناس إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا المجلس حين أذن المؤذن يقول: ما سمعتم مني من مقالتي. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. باب الجلوس على المنبر عند التأذين. وأبي قال الشيخ حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن هكيل عن ابن شهاب أن السائب ابن يزيد أخبره أن التأذين الثاني يوم الجمعة أمر بعثمان حين كثر أهل المسجد، وكان التأذين يوم الجمعة حين يجلس الإمام. باب التأذين عند الخطبة. وأبي قال الشيخ حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال: سمعت سائب ابن يزيد يقول: إن الأذان يوم الجمعة كان أوله حين يجلس الإمام يوم الجمعة على المنبر في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فلما كان في خلافة عثمان رضي الله عنه وكثروا أمر عثمان وكثروا
أمر عثمان يوم الجمعة بالأذان الثالث فأذن به على الزوراء وثبت الأمر على ذلك. باب الخطبة على المنبر. وقال أنس رضي الله عنه خطب النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر. وأبي قال الشيخ حدثنا قتيبة ابن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن ابن محمد بن عبد الله بن عبد القاري القرشي الإسكندراني قال حدثنا أبو حازم بن دينار أن رجالا أتوا سهل بن سعد الساعدي وقد انذروا في المنبر مما عوده فسأله عن ذلك فقال والله إني لا أعرف مما هو ولقد رأيته أول يوم وضع أو أول يوم جلس عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فلانة امرأة قد سماها سهل مري غلامك النجار أن يعمل لي عوادا أجلس عليهن إذا كلمت الناس فأمرته فعملها من ضرفاء الغابة ثم جاء بها فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بها فوضعت ها هنا ثم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عليها وكبر وهو عليها ثم ركع وهو عليها ثم نزل القهقرى فسجد في أصل المنبر ثم عاد فلما فرغ أقبل على الناس فقال أيها الناس إنما صنعت هذا لتأتموا ولتعلموا صلاتي. وفي قال الشيخ حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرني يحيى بن سعيد قال أخبرني ابن أنس أنه سمع جابر بن عبد الله قال كان جذع يقوم إليه النبي صلى الله عليه وسلم ولما وضع له المنبر سمعنا لجذع مثل أسواد العشار حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليه. قال سليمان عن يحيى أخبرني حفص بن عبيد الله ابن أنس أنه سمع جابرا. وأبي قال شو حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن أبيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر وقال من جاء إلى الجمعة فليغتسل. باب الخطبة قائما. وقال أنس بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب قائما. وأبي قال الشيخ حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب قائما ثم يقعد ثم يقوم كما تفعلون الآن. باب يستقبل الإمام القوم واستقبال الناس الإمام إذا خاطب واستقبل ابن عمر وأنس رضي الله عنهم الإمام. وأبي قال الشيخ حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن هلال بن أبي ميمونة حدثنا عطاء بن يسار أنه سمع أبا سعيد الخدري قال إن النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم على المنبر وجلسنا حوله. باب من قال في الخطبة بعد الثناء أما بعد. رواه عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال محمود حدثنا أبو سامة قال حدثنا هشام بن عروة قال أخبرتني فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر قالت دخلت على عائشة رضي الله تعالى عنها والناس يصلون قلت ما شأن الناس فأشارت برأسها إلى السماء فقلت آيات فأشارت برأسها أي نعم. قالت فأطال رسول الله صلى الله عليه وسلم جدا حتى تجلاني الغشي وإلى جنبي كربة فيها ماء ففتحتها فجعلت أصب منها على رأسي فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد تجلت الشمس فخطب الناس وحمد الله بما هو أهله ثم قال أما بعد. قالت ولا غطاء نسوة من الأنصار فانكفأت إليهن لأسكتهن فقلت لعائشة ما قال. قال ما من شيء لم أكن أريده إلا قد رأيت في مقام هذا حتى الجنة والنار وإنه قد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل أو قريبا من فتنة المسيح الدجال يؤتى أحدكم فيقال له ما علمك بهذا الرجل فأما المؤمن أو قال الموقن شك هشام فيقول هو رسول الله ومحمد صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات والهدى فآمنا وأجبنا واتبعنا وصدقنا فيقال له نم صالحا قد كنا نعلم
إن كنت لا تؤمن به. وأما المنافق أو قال المرتاب شك هشام فيقال له ما علمك بهذا الرجل فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلت قال هشام فلقد قالت لي فاطمة فأوعيته غير أنها ذكرت ما يغلظ عليه. أذن وقت وابي قال الشيخ حدثنا محمد بن معمر قال حدثنا ابو عاصم عن جرير بن حازم قال سمعت الحسن يقول حدثنا عمود بن تغلب ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اوتي بمال او سبي فقسمه فاعطى رجالا وترك رجالا فبلغه ان الذين ترك عتوا فعمل الله ثم اثنى عليه ثم قال اما بعد فوالله اني لا اعطي الرجل وادع الرجل والذي ادع احب الي من الذي اعطيه ولكن اعطي اقواما لما أرى في قلوبهم من الجزع والهلع وأكل أقوام إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير فيهم عمرو بن تغلب فوالله ما أحب أن لي بكلمات رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر النعيمة تابعه يونس. وأبي قال الشيخ حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة أن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ذات ليلة من جوف الليل فصلى في المسجد فصلى رجال بصلاته فأصبح الناس فتحدثوا فاجتمع أكثر منهم فصلوا معه وأصبح الناس فتحدثوا فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلوا بصلاته فلما كانت الليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله حتى خرج لصلاة الصبح فلما قضى الفجر أقبل على الناس فتشهد ثم قال أما بعد فإنه لم يخفى علي مكانكم لكن خشيت أن تفرض عليكم فتعجزوا عنها تابعه يونس. وأبي قال الشيخ حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة عن أبي حميد الساعدي أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام عشية بعد الصلاة فتشهد وأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد تابعه أبو معاوية وأبو أسامة عن هشام عن أبيه عن أبي حميد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أما بعد تابعه العددي عن سفيان بأما بعد. وأبي قال الشيخ حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني علي بن حسين عن المسوار بن مخرمة قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعته حين تشهد يقول أما بعد تابعه الزبيدي عن الزهري. وأبي قال الشيخ حدثنا إسماعيل ابن أبانا قال حدثنا ابن غسيل قال حدثنا إكرمات عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال صعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر وكان آخر مجلس جلسه متعطفا ملحفة على منكبيه قد عصب رأسه بعصابة دسمة فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أيها الناس إلي فثابوا إليه ثم قال أما بعد فإن هذا الحي من الأنصار يقلون ويقتل الناس فمن ولي شيئا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم فاستطاع أن يضر فيه أحدا أو ينفع فيه أحدا فليقبل من محسنهم وتجاوز عن مسيئهم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا
رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم باب القعدة بين الخطبتين يوم الجمعة وبه حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن عبد الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين يقعد بينهما باب الاستماع إلى الخطبة وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا أبي ذئب عن الزهري عن أبي عبد الله العغري عن أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم الجمعة وقف الملائكة على باب المسجد يكتبون الأول فالأول ومثل المهجر كمثل الذي يهدي بدنة ثم كالذي يهدي بقرة ثم كبشا ثم دجاجة ثم بيضة فإذا خرج الإمام طوفوا صفوفهم واستمعون الذكرى. رضي الله تعالى عنكم قال رضي الله تعالى عنه باب إذا رأى الإمام رجلا جاء وهو يخطب أمره أن يصلي ركعتين وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله قال جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة فقال أصليت يا فلان قال لا قال قم فاركع. باب من جاء والإمام يخطب صلى ركعتين خفيفتين وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو سمع جابرا قال دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال أصليت قال لا قال فصلي ركعتين. باب رفع اليدين في الخطبة وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز عن أنس وعن يونس عن ثابت عن أنس قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة إذ قام رجل فقال يا رسول الله هلك القراء وهلك الشاء فادعوا الله أن يسقينا فمد يديه ودعا. باب الاستسقاء في الخطبة يوم الجمعة وبه قال حدثنا إبراهيم المنذر قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو قال حدثني إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال أصابت الناس سنة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فبين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب في يوم جمعة قام أعرابي فقال يا رسول الله هلك المال وجاء العيال فادعوا الله لنا فرفع يديه وما نرى في السماء قزعة فوالذي نفسي بيده ما وضعها
حتى ثار السحاب أمثال الجبال ثم لم ينزل عن منبره حتى رأيت المطر يتحادر على لحيته صلى الله عليه وسلم فمطرنا يومنا ذلك ومن الغد وبعد الغد والذي يليه حتى الجمعات الأخرى. وقام ذلك العربي أو قال غيره فقال يا رسول الله تهدم البناء وغرق المال فادعوا الله لنا فرفع يديه فقال اللهم حوالينا ولا علينا فما يشير بيده إلى ناحية من السحاب إلا انفرجت وصارت المدينة مثل الجوبة وسال الوادي قناة شهران ولم يجيء أحد من ناحية إلا حدث بالجود. باب الإنصات يوم الجمعة والإمام يخطب وإذا قال لصاحبه أنصت فقد لغى. وقال سلمان عن النبي صلى الله عليه وسلم ينصت إذا تكلم الإمام. وبه قال شهدنا يحيى بن بكير قال حدثني ليث عن أكيل عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. باب الساعة التي في يوم الجمعة. وبه قال شهدنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة فقال فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه وأشار بيده يقللها. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. باب إذا نافر الناس عن الإمام في صلاة الجمعة فصلاة الإمام ومن بقي جائزة. قال الشيخ حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن حسين عن سالم بن عبد الجعدي قال حدثنا جابر بن عبد الله قال بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبلت عير تحمل طعاما فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا فنزلت هذه الآية وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. باب الصلاة بعد الجمعة وقبلها. قال الشيخ حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين وبعدها ركعتين وبعد المغرب ركعتين في بيته وبعد العشاء ركعتين وكان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف فيصلي ركعتين. باب قول الله تعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. قال الشيخ حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو عازم عن سهل قال قد كانت فينا امرأة تجعل على أربع في مزرعة لها سلقا فكانت إذا كان يوم جمعة تنزع سلقي فتجعله في قدر ثم تجعل عليه قبضة من شعير تطحنها فتكون أصول سلقي عرقة وكنا ننصرف من صلاة الجمعة فنسلم عليها فتقرب ذلك الطعام إلينا فنلعقه وكنا نتمنى يوم الجمعة لطعامها ذلك. قال الشيخ حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا ابن أبي حزم عن أبيه عن سهل بهذا وقال ما كنا ناقل ولا نتغدى إلا بعد الجمعة. باب القائلة بعد الجمعة. قال الشيخ حدثنا محمد بن عقبة الشيباني قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن حميد قال سمعت أنسا يقول كنا نبكر إلى الجمعة ثم نقيل. قال الشيخ حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو حازم عن سهل قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة ثم تكون القائلة. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صلاة الخوف وقول الله تعالى وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتكن طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم وإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. وبه حدثنا أبو اليمن قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال سألته هل صلى النبي صلى الله عليه وسلم يعني صلاة الخوف قال أخبرني سالم أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد فوازينا العدو فصاففنا
فصففنا لهم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي لنا فقامت طائفة معه وأقبلت طائفة على العدو وركع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمن معه وسجد سجدتين ثم انصرفوا مكان الطائفة الذي لم تصلي فجاءوا فركع رسول الله صلى الله عليه وسلم بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين. باب صلاة الخوف رجالا وركبانا رجل قائم. وبحدثنا سعيد بن يحيى ابن سعيد القريشي قال حدثني أبي قال حدثنا ابن جريج عن موسى ابن عقبة عن نافع عن ابن عمر نحوا من قول المجاهد إذا احتلتوا قياما وزاد ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وإن كانوا أكثر من ذلك فليصلوا قياما وركبانا. باب يحرس بعضهم بعضا في صلاة الخوف. وبلغ حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا محمد بن حرب عن الزبيري عن الزهري عن عبيد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قام النبي صلى الله عليه وسلم وقام الناس معه فكبر وكبروا معه وركع الناس منهم ثم سجد وسجدوا معه ثم قام للثانية فقام الذي سجدوا وحرسوا إخوانهم وأتت الطائفة الأخرى فركعوا وسجدوا معه والناس كلهم في صلاة ولكن يحرس بعضهم بعضا. باب الصلاة عندما ناقضت الحصون ولقاء العدو. وقال الأوزاعي إن كان تهيأ الفتح ولم يقدروا على الصلاة صلوا إيماء كل امرئ لنفسه فإن لم يقدروا على الإيماء أخروا الصلاة حتى ينكشف القتال أو يأمنوا فيصلوا ركعتين فإن لم يقدروا صلوا ركعة وسجدتين لا يجزئهم التكبير ويؤخرها حتى يأمنوا به. قال مكحول. وقال أنس حضرت عند مناهضة حصن تستر عند إضاءة الفجر واشتد اشتعال القتال فلم يقدروا على الصلاة فلم نصلي إلا بعد ارتفاع النهار فصليناها ونحن مع أبي موسى ففتح لنا. وقال أنس وما يسرني بتلك الصلاة الدنيا وما فيها. وقال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع عن علي بن مبارك عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جاء عمر يوم الخندق فجعل يسب كفار قريش ويقول يا رسول الله ما صليت العصر حتى كادت الشمس أن تغيب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا والله ما صليتها بعد. قال فنزل إلى بطحان فتوضأ وصلى العصر بعدما غابت الشمس ثم صلى المغرب بعدها. باب صلاة الطالب والمطلوب راكبا وإماء. وقال الوليد ذكرت للأوزاعي صلاة شرحبيل بن السمط وأصحابه على ظهر دابة فقال كذلك الأمر عندنا إذا تخوف الفوت. واحتج الوليد بقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة. باب وبقال حدثنا عبد الله بن محمد ابن أسماء قال حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم لنا لما رجع من الأحزاب لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة فأدرك بعضهم العصر في طريقه فقال بعضهم لا نصلي حتى نأتيها وقال بعضهم بل نصلي لم يرد منا ذلك فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف واحدا منهم. باب التبر والغلس بالصبح والصلاة عند الإغارة والحرب. وبقال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن عبد العزيز بن صهيب وثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الصبح بغلاس ثم ركب فقال الله أكبر خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين فخرجوا يسعون في السكاك ويقولون محمد والخميس قال والخميس الجيش فظهر عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقتل المقاتلة وسبى الذرارية فصارت صفية لديحة كلبي فصارت لرسول الله صلى الله عليه وسلم ثم تزوجها وجعل صدقها إتقها. فقال عبد العزيز لثابت يا أبا محمد أنت سألت أناسا ما أمهرها قال أمهرها نفسها فتبسم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في العيدين والتجامل فيه. وبي قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله
أن عبد الله بن عمر قال أخذ عمر جبة من استبرق تباع في السوق فأخذها فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ابتع هذه تجمل بها للعيد والوفود فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هذه لباس من لا خلق له فلبث عمر ما شاء الله أن يلبث ثم أرسل إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بجبة ديباج فأقبل بها عمر فأتى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنك قلت إنما هذه ولباس من لا خلق له وأرسلت إلي بهذه الجبة فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم تبيئها أو تصيب بها حاجتك. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم. باب الخراب في والدرك يوم العيد. فبه قال حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو عن محمد بن عبد الرحمن الأسدي حدثه عن عروة عن عائشة قالت دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي جاريان تغنيني بغناء بعاثا فانتجع على الفراش وحول وجهه ودخل أبو بكر فانتهرني وقال مزمارة الشيطان عند النبي صلى الله عليه وسلم فأقبل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال دعهما فلما غفل غمزتهما فخرجنا وكان يوم عيد يلعب سودان بالدراج والخراب فإما سألت النبي صلى الله عليه وسلم وإما قال تشتهين تنظرين فقلت نعم فأقامني وراءه غد على غده وهو يقول دونكم يا بني أرفدة حتى إذا ملئت قال حسبك قلت نعم قال فاذهبي. رضي الله عنكم. باب الدعاء في العيد. قال حدثنا شعبة قال أخبرني زبيد قال سمعت شعبي عن البراء قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب وقال إن أول ما نبدأ به من يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر فمن فعل فقد أصاب سنتنا. وبه حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت دخل أبو بكر وعندي جاريتان من جواهر الأنصار تغنيان بما تقاولت الأنصار يوم بعاثا قالت وليست بمغنيتين. فقال أبو بكر مزامير الشيطان ببيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وذلك يوم عيد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر إن لكل قوم عيدان وهذا عيدنا. باب الأكل يوم الفطر قبل الخروج. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا هشيم قال أخبرنا عبيد الله بن أبي بكر ابن أنس عن أنس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل ثمرات. وقال مرجى بن رجاء حدثني عبيد الله قال حدثني أنس
عن النبي صلى الله عليه وسلم ويأكلهن وترا. باب الأكل يوم النحر. وبي قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن محمد عن أنس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من ذبح قبل الصلاة فليعد. فقام رجل فقال هذا يوم يشتهى فيه اللحم وذكر من جيرانه فكان النبي صلى الله عليه وسلم فكان النبي صلى الله عليه وسلم صدقه. قال وعندي جذعة أحب إلي من شاني لحم. فرخص له النبي صلى الله عليه وسلم. فلا أدري أبلغت الرخصة من سواه أم لا. شعبي عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة وقال من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب نسك ومنسك قبل الصلاة فإنه قبل الصلاة ولا نسك له. فقال أبو بردة ابن نيار قال البراء يا رسول الله وإني نسكت ساعتي قبل الصلاة وعرفت أن اليوم يوم أكلي وشربي وأحببت أن تكون ساعتي وأول ما يذبح في بيتي فذبحت شاتي وتغطيت قبل أن آتي الصلاة. قال شاتك شات لحمي. قال يا رسول الله وإن عندنا عناقا لنا جذعة يا أحب إلي من شاتين أفتجزي عني؟ قال نعم ولن تجزي عن أحد بعدك. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum. Babun khuruji ila musalla bi khairi min barin wa bi qala hadatsana Sa'ibnu Abi Maryata Maryama qala hadatsana Muhammad bin Jafarin qala ahbarani Zaudun an Iyadhi bin Abdullah bin Abi Syarhin an Abi Sa'idin Khudri qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahruju yauma fitri wal azhar ila musalla fa'awwalu syai'in yabda'u bihi salatu thumma yansarifu fayakumu muqabilan nasi wan nasu julusun ala sufufihim fayaghidhuhum wa yusihim wa ya'muruhum fa in kana yuridu an yaqta'a ba'tha fata'ahu aw ya'muru bi syai'in amara bihi thumma yansarifu. Qala Abu Sa'idin falam yazalin nasu ala dhalika hatta kharajtu ma'al marwana wa huwa amiru Madinati fi ashan au fitrin falamma ataina musalla idha min baron banahu kathiru banu salti fa idha marwanu yuridu an yartakiyahu qabla an yusalli fajabat
بثوبه فجبدني فارتفع فخطب قبل الصلاة فقلت له خيرتم والله فقال أبا سعيد فقد ذهب ما تعلم فقلت ما أعلم الله خير بما فقلت ما أعلم والله خير بما لا أعلم فقال إن الناس لم يكونوا يجلسون لنا بعد صلاة فجعلتها قبل الصلاة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Di antara hadis yang sudah kita baca pada pertemuan kali ini, di antaranya adalah tentang bahwasanya bab di dalam khutbah yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Beliau itu setelah sana memuji Allah, alhamdulillah, sholat dan sebagainya, maka beliau mengucapkan amma ba'du. Ini adalah termasuk salah satu amalan yang dikerjakan oleh Rasulullah SAW. Dan ini disebutkan banyak sekali hadis di mana setiap Nabi khutbah beliau itu mengucapkan amma ba'du. Ada kisahkan suatu ketika ini pernah Asma binti Abu Bakar mendatangi Siti Aisyah. Ketika itu menyaksikan orang-orang lagi sholat. Kemudian setelah itu tanya kenapa ini kok pada ngumpul semuanya di sini sholat. Itu terus kok duduk semuanya. Maka ngasih tanda ke atas begitu. Oh maksudnya ada turun ayat baru. Ngasih isyarat, mungkin ngasih isyarat iya dengan kepalanya. Ketika itu Rasulullah SAW itu khutbah. Dan khutbahnya itu sangat lama sekali. Karena mungkin itu cuacanya sangat panas. Asma itu karena kepanasan itu sampai pingsan. Saya itu ngambil air, kemudian air itu disiramkan ke bagian kepalanya. Lalu Rasulullah SAW itu selesai daripada khutbahnya. Kemudian saya itu nanya, tadi yang disampaikan sama Nabi itu apa? Nah dijawab, Aisyah mengatakan, Nabi mengatakan sesungguhnya tidak ada sesuatu yang akan aku lihat kecuali setelah aku lihat di tempatku ini, sampai surga dan neraka sudah aku saksikan di tempatku ini. Sesungguhnya nanti kalian itu akan mendapatkan tuftanuna fil kubur, akan mendapatkan fitnah di kubur. Nah, fitnah di kubur itu adalah fitnah ujian. Di ujian ditanya gitu dalam kubur. Dan fitnahnya itu seukuran fitnahnya Masih Dajjal. Seperti atau seukuran fitnahnya Masih Dajjal. Nah, di syarah hadis, di antaranya syarah Al-Muwatta ketika meriwayatkan hadis ini, sebagian ulama mengatakan ini kan lainnya hanya nyeritakan global. Fitnah dalam kubur seukuran fitnahnya Dajjal. Dan fitnahnya Dajjal itu 40 hari. Dajjal itu hanya tinggal di dunia ini enggak lebih dari 40 hari. Jadi nanti dikatakan orang yang beriman itu ujian di kuburnya itu 7 hari. Tapi kalau orang yang kafir maka ujiannya itu sampai 40 hari. Kemudian setelah itu ketika udah diuji begitu, di antara pertanyaannya maka orang bertanya, ma ilmuka bihadzal rajul? Apa pengetahuanmu tentang laki-laki ini? Maka orang mukmin, ini yang rawinya syak, mukmin atau muqin. Makanya ahli hadis itu kalau syak ya disebutkan dua-duanya. Kalau enggak mukmin ya mungkin yang disampaikan sama Nabi. Orang yang mukmin mengatakan huwa Rasulullah. Ini adalah utusan Allah. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna wa ajabna. Dia adalah Muhammad Rasulullah SAW mendatangi kami dengan petunjuk, bukti yang jelas, maka kami beriman dan kami menjawab seruannya. Wa taba'na wa saddaqna. Kami mengikuti jalannya dan kami membenarkannya. Maka dikatakan, nah soalian sekarang kamu bisa tidur yang enak. Maka riwayat yang lain dikatakan, tidurlah kamu bagaikan tidurnya pengantin, yang ketika itu nanti tidak akan ada yang membangunkan kamu kecuali orang yang paling kamu cintai. Tapi begitu juga kalau orang munafik, maka ketika ditanya tentang Rasulullah, maka jawabannya mereka akan menjawab dengan saya tidak mengenalnya. Padahal banyak ketika itu orang munafik ya kenal sama Nabi.
Tapi kenapa ketika ditanya itu dianggap gak kenal, dia jawab gak kenal dengan Nabi? Sebagian ulama menjelaskan yang menjawab pertanyaan dalam kubur itu bukan jasad ini. Kalau man rabbuka jawabannya Allah, gak nunggu Islam orang kafir mungkin ngapalkan bisa. Tapi yang jawab itu adalah roh kita. Kalau roh kita kenal dengan Nabi Muhammad, maka ketika kita ditanya kita akan bisa jawab. Kenal rohnya. Tapi orang munafik yang jasadnya kenal, siapa orang gak kenal dengan Nabi sekarang ini? Tahu semuanya Rasulullah kan? Tapi kalau dia rohnya gak mengenal Rasulullah, maka ketika ditanya, maka dia tidak akan bisa untuk menjawab pertanyaan tersebut. Maka insya Allah kita yang sudah istiqomah menghadiri maulid, ada salatan yattasulu biha ruhul musalli alaihi bih, maka insya Allah roh kita akan mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga dikisahkan pernah terjadi masa paceklik di zaman Nabi, dan ketika itu udah sekian lama nggak turun hujan. Ketika Nabi tengah-tengah berkhutbah, maka datang satu orang A'rabi. Ya Rasulullah, ini udah harta-harta udah bisa hancur semuanya ini. Maksudnya hewan ternak kami bisa mati. Anak-anak keluarga kami kelaparan, doakan kami. Maka ketika itu Nabi Muhammad mengangkat tangannya. Ketika Nabi Muhammad SAW itu masih di mimbarnya terus mengangkat tangannya, maka hujan sudah turun, bahkan sudah membasahi janggutnya Nabi Muhammad. Turun hujan hari itu, besoknya seterusnya sampai Jumat yang akan datang. Akhirnya berdiri lagi Arabi yang sama kayak yang minggu lalu. Ada riwayat lagi orang lain yang sama kayak minggu lalu itu, ya Rasulullah, ini kalau terlalu banyak hujannya, ini rumah-rumah bisa hancur dan bisa tenggelam semuanya nanti ini hewan ternak kita. Maka doakan juga buat kita, doakan untuk kita agar hujannya itu berhenti. Kan tapi mengangkat tangannya mendoakan Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, sekitar kami saja, jangan hujannya itu pada daerah kami. Maka ketika itu katakan setiap Nabi itu nunjuk begini, maka daerah yang ditunjuk sama Nabi itu awannya hilang. Jadi langsung cerah. Jadi tempat sekitar Madinah itu cerah, nggak ada awan, tapi di sekeliling Madinah itu masih hujan. Bahkan dikatakan itu hujannya sampai kurang lebih dalam jangka waktu hampir sebulan. Jadi orang Madinah nggak kena kehujanan, tapi dapat aliran air terus. Aliran air yang tentunya menguntungkan ya, bukan aliran air yang menyebabkan satu kemadharatan. Nah, ini daerah-daerah yang sering hujannya nggak berhenti harus ngapalkan doa ini. Allahumma hawalaina wala alaina. Kemudian juga Abu Hurairah meriwayatkan bahwasanya Rasulullah SAW ketika mengisahkan tentang hari Jumat, Nabi bersabda, fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alullaha ta'ala syai'an ila atahu iyyah wa asyara biyadihi yuqalliluha. Dalam hari Jumat itu ada satu masa yang mana tidak ada satu hamba yang muslim dia berdiri sholat dan dia minta kecuali permintaannya akan dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi ngasih isyarat waktunya itu sangat sedikit. Nah, ini saya baca syarahnya, ternyata kita kan kepingin tahu ini waktunya ini kapan. Ternyata perbedaan pendapat ulama ada 42 pendapat tentang waktunya itu kapan. Ada yang bilang ba'da maghribnya, ada yang bilang sebelum subuh, ada yang bilang ba'da subuh, ada yang bilang bagi siang itu dibagi 3, di bagian akhir siang yang pertama, di bagian akhir siang yang kedua. Walhasil 42 pendapat. Ini kalau kita baca ya sampai Senin akhir Rajab nggak selesai nanti. Tapi intinya di antara pendapat yang paling kuat itu kurang lebih ada beberapa pendapat. Di antaranya satu, ketika khatib duduk di antara dua mimbar, jadi suasana sholat Jumat. Berarti kalau khatib khutbah suasana sholat Jumat begitu, bahkan dikatakan juga mengatakan tidak tunggu khutbahnya, khatibnya udah mau jalan aja itu, misalkan dari tempat jalannya sampai khatibnya itu pergi, itu semuanya sa'atul ijabah. Ada pendapat yang kedua katakan itu waktunya ba'da asar, tapi yang akhir, yang mana Sayyidatuna Fatimah Zahra kalau udah Jumat ba'da asar menyendiri hanya untuk beribadah, sampai waktu itu dinamakan Sa'ah Fatimiyah. Ada juga riwayat-riwayat yang lainnya yang berkenaan dengan waktu tersebut, dan ini memang hadisnya qaimun yusolli, berdiri sholat, tapi tidak harus dalam keadaan sholat. Siapapun juga yang doa itu juga termasuk dapat.
Bahkan nggak harus doa. Orang yang di waktu itu sedang nunggu sholat, misalkan dia di masjid sedang nunggu waktunya sholat, maka dia juga mendapatkan saat-saat semacam ini, juga mendapatkan saat ijabah yang semacam ini. Ini ada banyak sekali penelitian daripada para ulama. Sebagian lagi ada yang mengajarkan begini, ini aja, kalau memang orang itu punya hajat dan meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia suruh bagi Jumatnya jadi 4 bagian dalam 1 bulan. Jumat yang pertama dia ibadah mungkin seperempatnya, dari maghrib ke maghrib kan Jumat, seperempat waktu itu ibadah yang banyak minta. Nanti Jumat yang kedua waktu yang keduanya, Jumat yang ketiga mungkin dari pagi sampai Jumatan, Jumat yang keempat dari Jumatan sampai waktu maghrib. Itu nanti insya Allah berarti semuanya pasti dia dapat, ya, tidak dapat. Walaupun juga di sini banyak sekali perbedaan pendapat yang terlalu panjang kalau disampaikan tentunya. Kemudian setelah itu terakhir mungkin, yaitu tentang hitungan angka kenapa kok harus 40. Jadi pernah suatu ketika diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah, kami sedang duduk sholat bersama dengan Nabi. Ketika itu datang unta-unta rombongan bawa makanan. Akhirnya ketika itu mereka semua ngurusi, sibuk sama unta itu, kecuali yang bersama Nabi hanya 12 orang. Maka ketika itu turun firman Allah Ta'ala, wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Maka berdasarkan angka 12 ini, sebagian mazhab ada yang mengatakan sholat Jumat pokoknya 12 orang ada itu udah cukup. Tapi ada riwayat yang lain juga, illa arba'ina rajulan. Ini yang dipakai sama Imam Syafi'i. Jadi 12 orang ini memang tetap ada di situ, tapi sebagian akhirnya itu kembali lagi, kemudian setelah itu tetap ikut bergabung bersama dengan Nabi Muhammad SAW, hingga akhirnya saat itu angka yang bersama dengan Nabi adalah angka 40. Makanya 40 ini jadi standar orang sholat Jumat. Kalau kurang dari 40 maka sholat Jumatnya itu nggak sah. Tapi kalau lebih daripada 40 maka dikatakan sholat Jumatnya itu sah. Itu hitungannya berdasarkan hadis. Ada satu peristiwa yang ketika ada kafilah bawa makanan, orang pergi semuanya, ada 12, kemudian saya itu nambah lagi jadi 40. Angka 40 ini yang dipakai sama Imam Syafi'i untuk menentukan standar paling sedikitnya orang yang mengerjakan sholat Jumat di suatu tempat, di suatu masjid begitu. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah bil qabul wa iqbal wa salah ila hawa zahiran wa batinan. Anallahu yaftah alaina wa alaikum futuhal arifin faqihna wa iyyakum fid din ويهدينا وإياكم سواء السبيل ويعلمنا وإياكم التأويل ويجعلنا وإياكم علماء أذكياء صلحاء نجباء وأن الله يغفر لنا ولوالدينا ولمن كان في السابق حاضرا معنا اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل مستقر أرواحهم في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ونسأل الله كريما يقضي حاجاتنا كلها الدنيوية وأخروية في أنفسنا وأهلنا وأولادنا وإخواننا وأصحابنا ومن أوصانا بالدعاء ويشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويملي سر ويعانا ولا يخيب رجانا ويرزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا بدون تعب ولا مشقة مع اللطف وعافية والتوفيق والهداية وحسن الخاتمة عند الموت بعد طول الأمور في طاعة الله والرضا في خير اللطف وعافية السلامة وإلى حضرة النبي. فاتح. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه اللهم اجعل في طاعتك فرحي وسروري وفي مرضاتك جميع أموري اللهم يا عالم بحالاتي ومطلع على سرائري ونياتي اقضي جميع حاجاتي واغفر ذنوبي وسيئاتي وتجاوز عن خطيئاتي وزلاتي وتقبل جميع حسناتي وسامحني فيما مضى وما يأتي واكتبني في ديوان ساداتي واسلك بي سبيل نجاتي في حياتي ومماتي اللهم إني طامع في عطاك
راغب في رضاك مستسلم لقضاك فاكتبني من أولياك واسلك بي سبيل هداك وألحقني بأصفياك.